Donc هذيك ال diapositive غتولي هي الرابعه، هي ال numéro 4 ال diapositive. Donc راه عندنا كل diapositive بالرقم ديالو، الاول ها هو، الثاني ها هو، الثالث ها هو، الرابع اشنو فيه. صافي. تقدر بعض المرات نحتاج ندير واحد diapositive عرفتو غيتبعني نفس الديكور، نفس style، ما كاين لاش نبقى نعاودو كل مرة نعاودو. كنعاود ندوبليكي، خصوصا الا كان فيه شي تصويره بقات تعاود عندي مثلا، ولا شي كتابه بقات تعاود عندي، من الاحسن انني ندير هذيك dupliquer. وباش ندير dupliquer، نجي ندوبليكي هادي اللي صاوبنا دابا. شنو كندير باش نديرها dupliquer؟ كنكليكي عليها avec le bouton droit، bouton ديال اليمين، وكنقلب على dupliquer la diapositive. هاهي عاد عاودتها المرة هادي الاولى. كنجي تاني نكليكي عليها deuxième fois، كندير تاني dupliquer la diapositive. كنعاود تاني كليكي فوق منها، كندير تاني dupliquer la diapositive. تولي معاوده عندي ثلاثة ديال المرات وهي الرابعه. على هذا الشكل يولي عندي سبعة ديال les diapositives. ومن بعد غتبدلو السميات. La diapositive numéro 5 غتكون فيها périphérique de sortie، diapositive 6 غتكون périphérique d'entrée et de sortie، و diapositive 7 غتكون فيها support de stockage. هنا غنجي هنايا غنبدلو السميات ليهم، غنخليو الاولى كما هي، وهنا غنبدلو هاد entrée اللي غنبدلها ندير de sortie، وهنا غندير d'entrée et sortie، وهنا غنبدل هادي نسموها support de stockage، support de stockage، وغندير sauvegarder. ها هما غتبان لكم هنا، هادو هما السميات اللي غديرو les titres عندكم في داك الطابلو. وصلنا exercice numéro 6. Donc غنزيدو diapositive 8، 9، 10، 11 et 12. كل واحد شنو هو le titre ديالو. غير هنا النوع تاع هاد diapositive هو titre avec contenu. صافي، واحد ال contenu. ال titre الاول غنسميه introduction، الثاني غنسميه clavier، رقم 9 زعما غنسميه clavier، 10 غنسميه imprimante، الاخر غنسميه casque، الاخر clé USB. صافي. ومن بعد غنكتبو هاد les textes هادو. بالنسبة ليا نجي هنايا نكليكي وغنجي لتحت هنايا اخر واحد، نجي فوق منه اخر واحد، وكندير nouvelle diapositive، وغندير texte titre et contenu، كنديرها وغنسمي هذا introduction، وكنزيد تاني الاخر نفس الطريقه، nouvelle diapositive، titre et contenu، غنشوف شنو مكتوب عندي فيه clavier، والاخر imprimante. هنا غندير فيه clavier، clavier، وغنجي نكليكي ندير titre et contenu اخر، ندير فيه imprimante، ونجي لاخر ونسميه casque، casque، وعندنا الاخر سميتو clé USB. كليكي ندير بهذا الشكل، نسمي الاخر clé USB. نرجع لهذا باش نخليكم تشوفوا هادشي اللي كاين. بالنسبة l'introduction قلنا نسيليكسيونيوها وغادير la contrôle X ولا كديرو copier، copier كنختارو نقص هاد المرة في ديك introduction. ومن بعد غنمشي حتى نحط نكليكي فوق plan، هذا هو الرابع، غنمشي ندير copier ثانيا، ثالثا غنكليكي على plan وغندير coller فوق منه. يعني غنجي هنايا نجي لل diapositive ديالي، غنجي l'introduction وغندير اليمنية، ندير نضغط bouton droit وغندير copier، هادي ماشي هادي copier، ولا ندير contrôle X، contrôle مع حرف X بحال بحال copier، وغنمشي نطلع الفوق وغنحط فوق plan، plan ديالي هو هذا، وغنضغط باليمنية وغندير coller. ولكن هنا غنجي من الأحسن نجي لهادي، هادي اللي كاينة في les outils اللي عندي هنا، نكليكي عليها وغتجيب لي introduction تحت plan، plan تحت منها introduction، حيت هذا هو الترتيب اللي خصو يكون. صافي. Donc هذا هو السؤال ولا الجواب ديال السؤال رقم 3 ورقم 4. صافي. دابا غنمشيو السؤال رقم 5. شنو عندنا هنايا؟ هنا غادي نحولو البلاصة ديال دوك les diapositives كل وحدة نحولوها لبلاصة وحدة أخرى. Donc مثلا عندنا clavier غنحولوها تحت. تحت فين كاين périphérique d'entrée، حيت هي ال clavier واحد النوع من انواع ديال les périphériques ديال l'entrée اللي كيدخلوا les informations. نفس الحاجة غنطبقها مع الاخرين، مثلا imprimante خصنا ندخلها تحت périphérique de sortie، و casque غيكون périphérique d'entrée et sortie، و clé USB غتكون تحت support de stockage. بحال الطريقة اللي غندير دابا. نبقاو شوفوا معايا هنا كيفاش غيولي ال diapositive على هذا الشكل. غيولي عندي les composants de l'ordinateur، plan، introduction تبعها، ثاني حاجة ولا الرابعة غتكون عندي périphérique entrée sortie، الثانية غتكون périphérique d'entrée وتبعها clavier التاريخ ديالها، عاد اربعة périphérique de sortie تبعها imprimante، عاد ستة périphérique d'entrée et sortie تبعها casque، عاد ثمانية support de stockage تبعها clé USB. صافي، غندير هاد العملية هادي. كيفاش غندير ليها؟ كاين جوج ديال الطرق. هادي درنا دابا copier coller، يعني مثلا نجيب clavier، مثلا نقلب عليها فين هي clavier، هي هادي، كنضغط عليها باليمنيه كندير copier وكنطلع كنقلب على périphérique d'entrée هي هادي، نحط فوق منها ندير coller، ندير coller وكتجي هنايا ياك، ولا ندير هاد coller لين. الطريقة الثانية هو انني نكليكي ونجر، cliquer glisser. مثلا انا نجي نقلب على imprimante فين غتدخل، غتكون في sortie، غنكليكي ونبقى جار حتى نجي تحت sortie هاي وغنطلقها. صافي، نكليكي glisser. نفس الحاجة بالنسبة les USB، نجيبها تحت périphérique ولا casque تحت périphérique d'entrée et sortie على هذا الشكل، USB تحت stockage ها هي كاينه، imprimante غنجرها تحت périphérique de sortie، وغيولي عندي diapositive بهذا الشكل هذا اللي غيبان لكم بحال هكا بالترتيب، 1 2 3 4 5 6 7. هاد الترتيب اللي غنديرو. Donc عندنا normalement l'exercice 7. L'exercice 7 راه ماشي شي حاجة. Donc l'exercice 7 هو كيفاش تنتقلوا من حاجة لحاجة. يعني مثلا عندي هنايا كنجي هنا ندخل présentation ديالي، بغيت نشوف mode trieuse كنكليكي على mode trieuse، بغيت ندير mode diaporama كنكليكي على mode diaporama، كيكبر ليا la présentation ديالي كتبان ليا بهذا الشكل. هذا هو كيف، هذا هو mode diaporama. عندنا les deux modes. Donc نرجع لهادي. دابا غنجيو l'exercice اللي تابعو اللي هو exercice 8. Donc هنا غندخلو la mise en forme، غنبداو نبدلو les couleurs et cetera. Donc اول حاجة reprenez la présentation ordinateur غندخلو ليها، ولكن حنا ما غاديش نديرو هاد السؤال هذا حيت بغينا نبدلو غير السمية، ما كاين لاش باش يكون عندنا جوج ديال les présentations، وحده ب les mises en forme وحده بلا mise en forme. غنخدمو نيت على وحده. شو السؤال الثاني؟ Sélectionnez la première diapositive. غتسيليكسيونيو اول diapositive غتكونوا داخلين ليه اللي هو اللي مكتوب فيه العنوان les composants de l'ordinateur، وغنشونجيو l'arrière-plan ديالو ونختارو واحد le type سميتو couleur unie، وغنختارو شي لون. غنجيو هنايا ولا نديرو نشونجيو la transparence، يعني الوضوح ديال هذيك la page. Donc غادي نختار première diapositive وغنكليكي عليه بحال هذا الشكل، وغنضغط bouton droit فوق منه هنا شي بلاصة الوسط، bouton droit، وغنختار mise en forme de l'arrière-plan. فاش كنختار mise en forme de l'arrière-plan كيعطيني des choix هنايا، كنختار remplissage uni. صافي، هنايا كنجي ال transparence، الشفافية ديال الوضوح ديال l'arrière-plan ديال الخلفية. هنا كل ما زدت فيها شوية normalement ما غاديش تبدل فيها حتى شي حاجة. علاش؟ حيت ما عندي حتى شي لون هنايا، normalement عندي بيض. غتجي لهاد ال couleur هذا غتشونجي، اختاروا شي couleur مثلا روج وتحاولوا تشونجيو هاد ال transparence هادي، طلعوها شوية هنايا حتى توصل مثلا واحد 82 ولا غيبان لكم التغيير ديال. Donc هنا كنتحكمو فقط في هذاك ال diapositive الاول بوحدو، كنشونجيو الخلفية ديالو بواحد la couleur اللي بغينا، وكنشونجيو la transparence ديالو يعني الشفافية ولا الوضوح ديال داك la couleur اللي عندنا. غنمشيو ل deuxième diapositive وغنموديفيو la police et la taille ديال le texte ديال la deuxième zone، ياك. Deuxième diapositive اللي عنده numéro 2 غنشونجيو la police يعني النوعية تاع الخط و la taille. ديال le texte اللي في la deuxième zone. نجي هنايا le texte ديالي اللي عندي هنايا في deuxième zone هو هذا ال texte اللي عندي هنايا. غنشونجي le type de police، غنختار هنايا بالنسبة les types de police كنا كنجيو هنايا كنختار style اللي بغيت من هادو، و la taille غنختار نتوما la taille اللي بغيتو على هاد الشكل. نشوفو شي style اخر، sélectionner plusieurs styles d'écriture ولا plusieurs polices، وغتشوفو le style اللي مناسب ليه. Donc on a la police et la taille. السؤال رقم 4 عندنا troisième diapositive، غنموديفي la couleur et le style de texte de deuxième zone. غنبدلو la couleur و le style ياك. Donc غنجي هنايا troisième اللي هي فيها introduction. Donc غنجيب le texte غنشونجي la couleur. بالنسبة la couleur ديال le texte هنا اللي كنشونجي. بالنسبة les styles عندي هنايا كيكون عندي في dessin، كنجي نختار le style اللي بغيت. اي style بغيتو تختارو راه اختارو مع les styles هادو. هادو هما les styles اللي عندنا. نختار هاد ال style هذا اللي خاوي ما فيه والو. كلشي هادشي راه كاين في accueil، دابا خدامين هنا في accueil. غتكليكي على le texte numéro 2 وغتختارو les styles. دابا غنرجعو quatrième diapositive، نمشيو للرابع ياك. واضحة لحد الساعة دابا هادشي ياك. نمشيو quatrième diapositive. هاد المرة شنو غنديرو؟ إلا جينا l'exercice هنا غنلقاو بأنه ياك donner un fond de couleur، يعني غتشونجي الخلفية ديال الخلفية تعطل هادوك les colonnes اللي عندنا. ال contour هو داك الإطار اللي داير، داك الإطار اللي داير بهاديك الكتبة، داك le texte كامل، داك الإطار كيتسمى contour. من بعد غناليني le texte ديالي au milieu، يعني le texte ديالي يجي الوسط. Modifier l'orientation de texte، l'orientation يعني من اليمين لليسار ولا في الوسط ولا الاتجاه المعاكس الاخر. وغنجي هنايا غنكليكي هنايا double clic ولا واحد المرة نكليكي واحد المرة، وكنجي لهاد format de forme، هاهي تكون format de forme كتزاد هنايا، شفتوها؟ فاش كنكليكي كنجي remplissage، هذه هي اللي كتشونجي ليا le fond الخلفية. كنجي هنا كنقول له دير لي هاد la couleur مثلا، صافي. Le contour هو هذا، كنجي نختار ليه le contour اللون ديال الاطار اللي داير تما، مثلا من ندير روج صافي. حتى الا بغيت نغير كاع الحجم ديال الخط كنجي l'épaisseur هنايا كنختار مثلا هذا الخط هذا وكنشونجي la couleur ديال la contour ديال le contour بهذا الشكل صافي. نفس الحاجة ندير لهذا الثاني، كليكي عليه remplissage، ندير couleur واحد اخر، نديرو العكس ديال الاخر، نديرو احمر، وال contour ديالو نشونجيه وندير ليه la couleur ديالو ال contour بحال هذا الشكل. بالنسبة لل texte ديالي باش يجي الوسط كنجي لهاد texte emplacement،